نظف رئتيك، تخلص من السعال، تخلص من الالتهابات، وعزز مناعتك بهذه الوصفة الرائعة. علمتني جدتي هذا العلاج المنزلي القوي، لذلك أعطتني الوصفة، واليوم أريد أن أشاركها معك. ورئتي أكثر صحة من رئة الطفل. أنا متأكد من أن هذا الدواء القوي سيساعد صحتك، لذا ابقوا معي حتى النهاية، وستشكرونني على بدء هذا العلاج الطبيعي القوي لبقية حياتكم. سنستخدم ليمونة مقطعة إلى شرائح. يقوي الليمون جهاز المناعة، وهو منشط طبيعي لدفاعات الجسم، يزيل السموم السيئة من أجسامنا. لهذا السبب فهو مكون مهم جدا لهذه الوصفة. هذه الوصفة بلا شك مفيدة جدا لصحتك. كان لدي ليمون في المنزل ولم أكن أعرف فوائده. دعنا نحتفظ بشرائح الليمون. وللمكون الثاني سنحتاج إلى 3 فصوص ثوم مقشرة، فص ثوم مقشر ومقطع إلى قطع صغيرة. الثوم يحسن الدورة الدموية، ويعمل أيضا كمضاد طبيعي للالتهابات. هل تمرض بسهولة؟ لقد تغير الطقس وبدأت بالسعال أو العطس. سنقوم أيضا بتقطيع الزنجبيل المقشر وتقطيعه إلى قطع. الزنجبيل غني بالمعادن والفيتامينات. بالنسبة للمكون الأخير سنأخذ بصلة حمراء ونقطعها إلى شرائح. البصل الأحمر أفضل من البصل الأبيض، لأنه يحتوي على العديد من العناصر الغذائية ويحسن وظيفة الجهاز التنفسي. هل تعلم ذلك؟ عندما تكون جاهزا سنضع جميع مكوناتنا القوية في قدر، ثم نضيف 500 مللتر من الماء المصفى، ونتركها لمدة 10 دقائق على نار عالية حتى تتكامل الفيتامينات مع المكونات. هذا المشروب القوي يقوي مناعتنا، وهو مثالي لالتهابات الجهاز التنفسي. بمجرد تناول هذا المشروب ستكون رئتيك دائما بصحة جيدة. بعد 10 دقائق ارفعه عن النار وقم بتصفية شاي الليمون والثوم والزنجبيل والبصل القوي، وهو الآن جاهز للاستهلاك. إنه بسيط للغاية. اشربه بدون سكر لأنه مجرد مشروب واحد. تفصيلة مهمة جدا، وهي أن تتناولها مرة في الأسبوع لمن يعاني من مشاكل في الرئة أو الجهاز التنفسي، أو إذا كنت تعاني من نزلات البرد أو الأنفلونزا. قم بتحضير هذا الشاي في المنزل، وأنا متأكد من أن حالتهم ستتحسن وهي تستمر في شكري. قم بذلك في المنزل ولن تندم. والنصائح التي نقدمها لك هنا مكملة لصحتك، وننصحك باستشارة طبيبك دائما.